خواتاتي مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنخدموا ان اكزامان بلان ديال لورغانيزاسيون اكزاكتومون الدوسيي 2 ديال جي ار اش. ديجا راه خدمنا الدوسيي 1 اللي ما شافوش الفيديو يمشيو يشوفوه. دابا نخدموا الدوسيي 2. المهم كونسيرنون لي كوبي راه نخليهم لكم في الاول وراه غادي نبوستهم في الانستغرام. داكشي باش قلت لكم كاملكم بغيتو تكونوا عندي في انستغرام لا محافظه نكتبوا لكم لتحت وغادي نبوستيه في لي جروب باش تجاوبوا عليه عاد باش تشوفوا لا كوريكسيون. يلا نصحوا بجمله. لا ليكزامان ديالنا هو هذا. المهم انا نحاول نخليه لكم باش تسكرينيو عاد باش تقادو، سينو راه الا كنتو عندي في الانستغرام راه غادي نلوحو وغادي نلوحو في لي جروب مزيان. دونك هذا هو كاين عندنا بيان سور دوسيي دو سميتو جيستيون دي ريسورس هيومان. دونك فوالا في لو دوكيمون 1 دوكيمون 2 اي لو دوكيمون 3 وعندنا لي كيستيون. عندنا 12 كيستيون تقريبا. لا كيستيون 10 ما محسوباش باسكو قالوا لينا على لا فورم دو ريمونيراسيون، دونك حنا ما عندناش لا ريمونيراسيون تقريبا. هنايا في هذا ليكزامان بلون كاينين دي كيستيون اللي غيتعطاوكم سيغمون غيتعطاو، يعني خصكم تعرفوا كيفاش تجاوبوا. انا كننصحكم انكم تقراو لي كيستيون عاد باش تمشيو تقراو النص. علاش؟ حيت بعض المرات في لورغا كيقول لك مثلا واحد السؤال انت ما كتقراش لي كيستيون الاخرين، كتمشي كتجاوب كتلقى راسك راه داك الجواب اللي كتبتي ماشي ديال داك السؤال، ديال السؤال الاخر اللي وراه. نتوما عارفين لورغا راه فيها تقريبا خصك تخرج ليا من النص. دونك سي ميو انك تقرا كاع لي كيستيون حيت بعض المرات الكيستيون الاخرى كيكون فيها الجواب ديال اللي قبل منا. دونك فوالا لا كيستيون 1 كيما شفنا قبيله ها هي. Il y a précisé à partir du document 2.1 le moyen de recrutement utilisé par CMCP. كيفاش لو موين؟ يعني فاش دارت لو ريكروتمون، واش دارت عن طريق بروموسيون بيان ميوتاسيون ولا دارت دوموند انترن لا فورون. هادشي كله قريناه في لو كور، الناس اللي ما تفرجوش يمشيو يتفرجوا. دونك فوالا الا قرينا الدوكيمون شنو قالوا؟ قال لك groupe CMCP cherche agent commercial في كازابلانكا، poste en qualité d'agent commercial, etc. Profil recherché de formation initiale et technique, voilà, commercial, marketing, etc. Type de contrat CDI. Donc il a هنايا قريتو مزيان. اشنو هو لو موين دو ريكروتمون؟ سي اون انونس دوفر d'emploi. يعني بحال ديك اللي كتكون في فيسبوك ولا كتكون في لينكدين اكسيتيرا. سي اون انونس حيت قال لك لتحت هانتوما لا سورس، شوفوا لا سورس www.recrute.com. دونك بحال قلتي انونس واف، بحال قلت حنا عندنا لا نابيك اكسيتيرا. دونك سي اون انونس دوفر. راه كاع لي موين تقريبا دوتو معكم في الفيديو ديال الشرح. نشوفوا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 نعم سيدي قال لك اون ديدوير لو مود دو ريكروتمون est choisi par CMCP. كاينين عندنا دو موند، كاين لو مود انترن اي لو مود اكسترن. لو مود انترن هو اللي كيكون داخل الشركه، يعني عن طريق بروموسيون بيان ميوتاسيون. علاش كنركز لكم على هادشي؟ حيت هادشي غيتحط 100%. فوالا حنا مادام شفنا من الخارج، يعني شفنا عن طريق لي زانونس ولا عن طريق لي دوموند دومبلوا ولا لي فورون اكسيتيرا، هذا كيتسمى مود دو ريكروتمون اكسترن. مزيان. Donc mode de recrutement externe, la correction. Donc le moyen de recrutement c'est l'annonce d'offre d'emploi. La deuxième question c'est le mode de recrutement, c'est un recrutement externe. Bien. 103 قال لك dans les deux avantages et deux limites de son mode de recrutement. هادو خصكم تكونوا حافظينهم وراه كيتعطاو، قلتها لكم داك النهار. اشنا هما لي زافونتاج ديال لو recrutement externe؟ انك كيكون عندك offre un plus grand choix bien sûr, permet de rajeunir la pyramide tâche. حيت الا خدمتي الناس من عندك غالبا مثلا يبدا الترقيه غتزيد الناس اللي خدامين عندك مثلا واحد 10 سنين ولا شي حاجه، دونك كيكونوا شارفين. سي ميو الا مشيتي خدمتي غتخدم لي جون. ولي ليميت هو لو بروسيسوس لا، يعني كيخصك عرفتوا لو بروسيسوس دو ريكروتمون راه قرينا فيه 4 المراحل. عاد الكو الفي يعني كيخسر الفلوس. فوالا ندوزو لا كيسيون 4. La question 4 نعم سيدي قال لك relever et classer les éléments de profit recherchés par CMCP en savoir-faire et savoir-être. بزاف بعدا ما كيعرفوش اشنا هو الفرق بين لو سافوار وبين لو سافوار-faire وبين لو savoir-être. لو سافوار هو لا فورماسيون انيسيال. شنو هي لا فورماسيون انيسيال؟ هي فين كنتي كتقرا، يعني فورماسيون انيسيال. فوالا لو سافوار-faire هما لي زيكسبيريونس اللي عندك، لي تكنيك اللي كتعرف ليهم. فوالا هذا هو لو سافوار فير. لو سافوار اتر هو داكشي اللي عنده علاقه يعني مثلا انت كشخصيه كيفاش عندك مثلا طموح، امبيسيو، بونكتويل، مثلا عندك كتبغي لو تشالنج، افوار لو سونس دو كونساي بحال هكذا اكسيتيرا. نشوفوا حنا في النص اشنو عاطينا، حيت هو قال لك ريليفي، يعني فاش كيقول لك ريليفي دونك اخرج من النص. نشوفوا لو دوكيمون شنو كيقول. Donc, un profil recherché de formation initiale technique et commerciale au marketing avec une solide expérience de 3 à 4 ans minimum d'expérience dans un poste similaire. Donc, le savoir ou la formation initiale technique
commercial ou marketing le savoir يعني مثلا عندك واحد ليسانس ولا ماستر في هذا الشيء في الكوميرس وفي الماركتينغ لو سافوار فير هي خص تكون عندك اون اكسبيريونس من 3 سنين حتى ل 4 سنين فوالا ou le savoir être انك خصك تكون كيعجبك لو تشالنج persuasif et vous avez le contact facile et le sens de conseil فوالا هذا هو الجواب ها هو كتبته لكم هنايا شفتوا le savoir راه هو la formation initiale et le savoir 7. La question 7a. Identifier le style de commandement adopté par la direction de CMCP. Et le style de commandement, il y a participatif, il y a démocratique, il y a autoritaire, etc. Comme je l'ai dit, le style participatif parce que le style recommandé aujourd'hui par les entreprises en 2020 c'est le style participatif. مثلا ما كنقولوش salarié كنقولوا collaborateur ou collaboratrice. يعني الا لقيتوا لو تكست كيقول لك فيه collaborateur راه ديريكت بتعرفوا لو ستيل بارتيسيباتيف. يعني انا كنعطيكم شنو خصكم تكونوا عارفين. نشوفوا الدوكيمون ديالنا ديال البيرسونيل امبليكي ديجا هما فاش كيهضروا كيقولوا collaborateur. انتم ردوا معايا البال كيقولوا collaborateur. قال لك cela a permis aux collaborateurs de CMCP de s'inscrire dans un processus ولكن فين بينوا لينا بلي راه vraiment كي participe. انت قال لك cela a permis aux collaborateurs de CMCP vis-à-vis de s'inscrire dans un processus visant à faire participer chaque salarié. هاي اشنا هي participer يعني كيدخل لينا في القرارات كيعطي الرأي ديالو normal. Donc c'est un style participatif. Question 7b. Donner deux avantages et deux limites à ce style. شنو هو l'avantage normalement ديال هذا لو ستيل هذا voilà. L'avantage الاولاني هو responsabilisation des salariés يعني كيوليو كيتحملوا المسؤوليه bien sûr الا قال شي قرار راه كيتحمل مسؤوليته ولا prise de décision rapide كليما سوسيال فافورابل يعني كيولي كلشي حاس براسو مرتاح. لو كليما سوسيال هو بحال قلتي داك الجو ديال الخدمه حيت ما كاينش داك ليغارشي يعني هذا راه مدير خصني ما نهضرش داك القمع داك الاستبداد ما كاينش كلشي كيهضر كلشي واحد راحته. لي ليميت هو ريسك دي كونفلي انتر لي سالاريي يعني مثلا يبقى داك الحساد لا جالوزي بين بنادم يقول هذا علاش كيهضر وانا ما كنهضرش اكسيتيرا و ريسك d'abus du pouvoir exagère. Voilà. La question 8. Indiquer à partir du document 2.2 que CMCP communique en interne. La communication. بزاف منكم قالوا لي كيفاش كيطرح la question concernant la communication. Voilà, comme ça. قال لك يعني على لا كومونيكاسيون كنهضر خصو يكونوا عندي دي موين دو كومونيكاسيون يعني مثلا ايميل ولا تكون عندي اون بواط ايميل فوالا ولا يكون عندي دي طابلو دافيشاج ولا يكون عندي ان جروب واتساب ولا شي لعبه المهم شي حاجه كتبين ليا الكومونيكاسيون. اشنو قال لهم قال لي سي ام سي بي اي لا بروميير انتربريز بحال دابا سولو زعما الصحفي اي لا بروميير انتربريز دو سون سيكتور ا اوبتونير لو لابيل سي جي ام pour la responsabilité sociale de l'entreprise. Comment cela se caractérise-t-il dans le quotidien de l'entreprise? Souvent, je gagne le directeur général. DG ou directeur général. Ou le PDG. Le PDG ou le DG ou le directeur général. En ce qui nous concerne, nous effectuons tous les deux 2 ans un questionnaire non pas de satisfaction mais d'engagement de motivation يعني كيتحاوروا مع لي سالاريي ديالهم كيديروا لهم واحد الكيستيونير. شنو كيستيونير يعني بحال كيسولوهم وكيقولوا لهم جاوبونا واش راكم مزيانين واش راكم موتيفيين شنو خاصكم شنو هذا دونك فاش غادي تقول حيت هو قال لك indiquer à partir de documents que CMCP communique en interne. Donc ماشي بتقول لي oui il communique راهو ما عارفين il communique بين لي علاش. Donc اشنو قلنا في la réponse car elle fait appel au questionnaire pour mesurer le degré de motivation et d'engagement direct. 9 قال لك citer 2 rôles sociaux de la communication interne. اشنو هما أول حاجة favoriser la motivation des salariés ou instaurer un climat social favorable ou prévenir les conflits. La communication interne très essentielle و داكشي باش أصلا les RH ou bien الناس ديال الريسورس humaines كيهتموا بها حيت كيولي عندك واحد الكليما سوسيال زوين الناس كيتحاوروا بيناتهم كنوليو حنا مثلا كسالاريي الا وقع شي مشكل كنخبيو على بعضياتنا كنعاونوا بعضياتنا هذا دونك داك لو كليما سوسيال هو اللي مهم. ولا مثلا انا عندي اجتماع الا كانت لا communication donc la circulation bien ديال l'information كلشي غادي يكون في راسو بلي كاين اجتماع حتى واحد ما يتعطل كلشي ليدي كاينه في راسو très bien. Donc la question la question 10 قال لك schématiser à partir du document de 3 le processus d'accompagnement du salarié dans sa mobilité. هاد الكيستيون هادي بحال عطاها لكم كادو حيت كاين الجواب باين. اش قال لك
Mais ده اصلا هو داك الصحفي سولو ديريكتومون قال ليه quelles sont les principales mesures d'accompagnement à mobilité. اش قال ليه هو؟ قال ليه il est vrai que l'accompagnement est un élément clé qui démarre de la communication jusqu'à l'intégration. Donc انا شنو عرفنا بلي اول مرحله هي la communication واخر مرحله هي l'intégration. سير قال لي il est décomposé en 3 phases. Donc عندي 3 المراحل. المرحله الاولى la communication et la discussion entre les managers. المرحله الثانيه هي قال لك la deuxième phase. La deuxième phase sera celle de la formalisation du transfert, y compris la redéfinition des conditions. Et la dernière phase, c'est l'intégration. Très simplement, voilà, donc المرحلة الأولى c'est la communication et la discussion. هو قال لك un processus donc ضروري خصك دير بحال هكا ان فلاش يعني راه من هذا لهذا يعني غاديين بالهيرارشي. المرحلة الثانية هي la formalisation du transfert. المرحلة الثالثة هي l'intégration. La question 12 c'est montrer l'intérêt de la mobilité interne pour le salarié ou pour l'entreprise. Pour le salarié motivation اشنو بدل الموبيليتي انترن عرفتوها هي الريكروتمون انترن يعني كتخدم من الناس اللي عندك في الشركه. فاش كنقول لك كتخدم من عند الناس اللي عندك في الشركه كاينين جوج الحالات يا اما كدير اون بروموسيون يعني كترقيهم يا اما كدير اون ميوتاسيون يعني كتنقلهم من بوست لبوست فوالا ولكن غالبا كتكون اون بروموسيون. دونك بور لو سالاري راك موتيفيتي يعني زدتي ليه في الصالير وهذا فوالا سي اون موتيفاسيون ايفوليوشن دو كارير يعني مثلا كان لا كارير ديالك هي مثلا شحال خدمتي يعني بتولي عندك اون اكسبيريونس في واحد لوتر دومين هذا اكسيتيرا. Promotion, voilà, c'est augmentation du salaire du salarié. Pour l'entreprise, c'est éviter le risque d'intégration. يعني ديك l'intégration اللي كنتي كدير فاش كيكون عندك لو recrutement externe ما كتبقاش دونك ما كيبقاش عندك الخطر ديالها. و diminuer le coût de recrutement ou pourvoir un poste vacant. J'espère تكونوا فهمتوني مزيان ما تنساوش كاملكم بغيتكم تكونوا عندي في الانستغرام لا محافظه. داكشي اللي بغيتوني نخدموا معاكم مازال عندكم فيه مشكل خليوه لي في كومونتير. ا دوما ان شاء الله تهلاو ليا.